لك الله أيها المغترب، لك الله أيها المغترب. كان الله عونا لك وأيدك ونصرك وصبرك. لك الله أيها المغترب. يوم غادرت البلاد وتركت الأولاد والأحفاد لتجمع المال والزاد لتطعم به فلذات الأكباد. لك الله أيها المغترب. يوم فارقت أمك وأباك وأختك وأخاك فسترت نفسك وكفيت أباك. لك الله أيها المغترب. كم طالت سفرتك واشتاقت لقدومك زوجتك وبكت على بعد الفراق امرأتك وابنتك. لك الله أيها المغترب. لن يخيب الله سعيك بل سيعظم أجرك، فأنت مجاهد في سبيل ربك، فنيتك نيتك. روى الإمام الطبراني عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم فرأى أصحاب رسول الله عليه الصلاة والسلام من جلده ونشاطه أي حين يعمل، فجعلوا يقولون لو كان هذا في سبيل الله. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم كلامهم فجعل عليه الصلاة والسلام يقول إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله. إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله، وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله، وإن كان خرج يسعى على نفسه ليعفها فهو في سبيل الله، وإن كان خرج رياء ومفاخرة فهو في سبيل الشيطان. لك الله أيها المغترب. بشراك بشراك يوم خرجت من بيتك وفارقت أهلك تريد أن تستر نفسك وتريد أن تستر أهلك، فلك الله أيها المغترب. لك الله أيها المغترب. يوم تكبدت عذاب الأسفار وانقطعت عن الصاحب والجار كأني بك أيها المغترب، وقد طالت سفرتك ورجعت إلى أهلك فأردت أن تحتضن ولدك فهرب منك وما عرفك فتغيرت ملامح وجهك وأحسست بذنبك، لكن أمرك ليس بيدك بل هو بيد كفيلك. لك الله أيها المغترب. يوم طال بك السفر فما تلذذت بالنظر إلى حلاوة الأطفال في الصغر. لك الله أيها المغترب. يوم طال بك السفر فماتت أمك ومات ابنك الأكبر فأردت أن ترجع إلى بلدك، أردت أن ترجع إلى بلدك فمنعك الكفيل ومنعك الجواز. لك الله أيها المغترب. لك الله أيها المغترب. صبرا ثم صبرا عسى فرج عسى نؤمل نفسنا بعسى، فلا تجزع إذا لاقيت هما يقطع النفس، فأقرب ما يكون العبد من فرج إذا يئسا. حنانيك حنانيك أيها المغترب، فإن الليل مهما طال لا بد أن يطلع الفجر، وإن بعد الصبر نصر وبعد العسر يسر. وإذا أرخى الليل ستوره فقد آن وأذن بزواله. فلك الله أيها المغترب. يقول الإمام الشعبي خرجت حاجا فبينما أنا في الطريق إذ بالهم يملأ صدري
فجعلت أقول أرى الموت لمن أمسى على الذل له أصلح، فإذا بهاتف يهتف ويقول ألا يا أيها المرء الذي الهم به برح، إذا ضاق بك الأمر ففكر في ألم نشرح، فعسر بعد يسرين متى تذكرهما تفرح، ولرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج، ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت، وكنت أظنها لن تفرج. لك الله أيها المغترب يوم لعبت بك الهموم وسيطرت على عقلك الغموم، اعلم بأن الله جل الله هو الذي أنشأ الغيوم، وهو الذي يفرج الهموم والغموم. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله، إذا ابتليت فثق بالله وارض به، إن الذي يكشف البلوى هو الله. الله يحدث بعد العسر ميسرة، لا تجزعن فإن الكاشف الله، والله ما لك غير الله من أحد، فحسبك الله في كل لك الله. لك الله أيها المغترب يوم صبرت وتحملت وعانيت وقاسيت الشدائد، لك الله أيها المغترب صبرا ثم صبرا،